اتعرف بيك يا حاج؟ عمر احمد جاد سلامه من القلق. فخور انك مصري يا حاج النهارده؟ فلاح وانا فرحان بالسيسي المشاريع اللي بيعملها. ماشي يا حاج. يا ترى طيب السيسي لو بدأ يعمل مشروع تومورو لاند مع السنه الجديده هل ممكن ينجح زي ما نجح في قناه؟ هينجح. نجح على طول جميع الدورات السيسي هينجح. طيب افتكر بس كده، طيب لو ان زياره بوتين الاخيره لمصر لما عمل ميك اوت مع السيسي هل ده فرق في نعش الاقتصاد المصري؟ ايوه اكيد. بوتين لما جه مصر نعنش الاقتصاد المصري لما عمل معاه ميك اوت، صح؟ ايوه. كل حاجه هيعملها السيسي حلوه واحنا راضيين. فخور انك مصري يا استاذ اشرف؟ فخور ان انا اكون مصري وفي اي حته اكون مصري. هل يا ترى مشروع تومورو لاند مع السنه الجديده هينجح زي مشروع قناه السويس؟ ان شاء الله هينجح كلنا ان شاء الله. طيب هل يا ترى السيسي لما بدا يعمل ميك اوت مع الرئيس بوتين الروسي هل ده نعش الاقتصاد المصري؟ لا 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 لا، مش عشان اقتصاد مصر. طب هل الاقتصاد الروسي هو اللي اتاثر اثر عشان مصر ان شاء الله قوه على كل عالم. حضرتك عايزك تكلمني النهارده عن خطه تامين الميدان النهارده. لا النهارده يا فندم الحمد لله كل امور هاديه جدا جدا. هل حضرتك الرئيس عبد الفتاح السيسي لما عمل ميكنج اوت مع وزير الداخليه السابق محمد ابراهيم هل ده ساعد انه يسترجع ثقه الشعب في جهاز الداخليه؟ طبعا يا فندم الحمد لله، وده كانت ثقه كبيره جدا احنا كنا نتمناها واحنا حبينا والحمد لله. اتعرف بيك؟ احمد عثمان. جاي ليه النهارده يا استاذ احمد تحرير؟ جاي كأي مصري وطني محب للوطن، جاي عشان ابارك وافرح. فخور انك مصري وان رئيسك عبد الفتاح السيسي؟ الحمد لله الذي جعلني مصريا مسلما. طيب تفتكر يا استاذ احمد مشروع تومورو لاند هينجح زي مشروع قناه السويس؟ لا، هي مصر ام الدنيا في كل حاجه، ومصر هي الاساس وهي القاعده في كل حاجه، وهي ايه يعني هي ام الانجاز والانجازات وكل حاجه حلوه. فما افتكرش ان في حد يعمل اي مشروع ويكون بنفس القيمه ونفس لان احنا بيجري في بيننا نهر النيل اللي هو بيخلي المشروع عسل وكويس جدا يعني. تفتكر الميكنج اوت اللي الرئيس السيسي عمله مع الرئيس بوتين في الزياره الاخيره لمصر هل ده انعش الاقتصاد المصري؟ والله هو عموما روسيا من الدول المحببه الى قلبي بصفه خاصه، والكل مصر اكيد بصفه عامه يعني. يا ترى لو السيسي بدا في مشروع تومورو لاند السنه الجايه هل هيعرف يحققه زي ما حقق مشروع قناه السويس؟ اكيد طبعا، لان اللي بيعمل انجاز فالشعب كله بيثق فيه، فبالتالي كل الشعب بيقف منه بحيث ان هو يحقق طموح الشعب المصري. لو اتعمل مشروع تومورو لاند مثلا زي قناه السويس مثلا هل هيتعمل في خلال سنه والسيسي هيوفي بوعده؟ ده اكيد، ده في مشاريع على فكره اتعملت خلال شهر. تفتكر لما الرئيس عبد الفتاح السيسي عمل ميك اوت مع الرئيس بوتين في زياره الرئيس الروسي في زياره مصر اخر مره هل ده انعش الاقتصاد المصري؟ ده يعزن الاقتصاد المصري، وبرضه ده يعزن شباب مصر، وعزن خاطر برضه يشرف مصر ويشرف الامه العربيه. هل لو بدا يتعمل مشروع تومورو لاند في سينا السنه الجايه هل هيتعمل في خلال سنه زي ما اتعملت مشروع قناه السويس برضه؟ بفضل الله. يا ترى مشروع تومورو لاند هينجح زي مشروع قناه السويس نجح؟ اكيد، ده اكيد مليون في الميه. طب هل لما بوتين جه الزياره الاخيره لمصر عمل ميك اوت مع الرئيس السيسي هل ده فرق وانعش الاقتصاد المصري؟ لا ده فرحه جميله جدا، واقتصاد مصر بيزيد، واقتصاد مصر باذن الله اول ما عمل معاه ميك اوت، صح؟ طبعا ده بوتين ده يعني دوله اوروبيه بس دوله من اللي بيحبونا. فخور النهارده انك مصري؟ اكيد طبعا. طب هل يا ترى مشروع تومورو لاند مع السنه الجديده هينجح زي مشروع قناه السويس؟ اكيد طبعا هينجح. تفتكر يا استاذ نبيل السيسي لما عمل ميك اوت مع الرئيس بوتين لما في الزياره الاخيره لروسيا هل ده انعش الاقتصاد المصري؟ طبعا. مشروع تومورو لاند مع السنه الجديده هينجح زي مشروع قناه السويس؟ ان شاء الله باذن الله. تفتكر يا استاذ ماهر الميك اوت اللي الرئيس السيسي عمله مع الرئيس بوتين الروسي هل ده انعش الاقتصاد المصري؟ ان شاء الله. تمام. ولا تفتكر الاقتصاد الروسي هو اللي استفاد من لا، والاستفاده مزدوجه ان شاء الله. هل يا استاذ فتحي مشروع تومورو لاند مع السنه الجديده هينجح زي مشروع قناه السويس؟ ان شاء الله، طالما معانا السيسي ان شاء الله كل حاجه هتنجح ان شاء الله. هل يا ترى مشروع تومورو لاند هيتعمل في سنه واحده زي مشروع قناه السويس؟ لا، دي المصريين ان شاء الله طالما قدروا يعملوا قناه السويس في سنه ان شاء الله. تطبيق الجي مارج ممكن يكافح الارهاب فعلا؟ طبعا اذا في قانون جديد يكافح الارهاب ده اكيد يعني. حضرتك بتأيد يعني قانون عبد الفتاح السيسي لما اتكلم عن جي مارج؟ المشير سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي في اي شيء بقول وراء امين ولله المثل الاعلى. تفتكر تطبيق قانون الجي مارج في مصر هيقضي على الارهاب؟ ان شاء الله. هل يا ترى تطبيق قانون الجي مارج في ال6 شهور الجايين هيقضي على الارهاب؟ ان شاء